صباح خير عليكم العرب. راني رايح نخدم. شحال الساعة؟ راها 5:40، 5:55، نبدا على 6 وراني شوية l'avance كيما يقولك عنه. نظن من الفيديو تاع ديك الوقت اللي درتها تاع راني مربب، ما درتش فيديو زعما هاكا بكري. ضربة تاع كنت في البيت قاعد وترببت، هاي درت لكم فيديو تاع تمنيك. بالك ديك الفيديو ماني نشوفها تبان لي بلي 15 فاتت من داك الوقت، ماشي 3 سنين. زعما تحير على بالك ملي تشوف روحك كيما هاكا، بالك ماشي انت، على بالك تبان كيما هاكا ماشي انت، بصح هذاك وقت وهذا وقت. ديروا des vidéos، على بالك ديروا des vidéos زعما ما توريهملناش، même لا خصك توريها لي ما توريهاليش، c'est pas grave. ديروا فيديو وديروهم في المقود تاع mais كاع مصرو على بالك ما نضتش مليح. هيا قلت لكم ديروا فيديو كيما هكا وديروهم في اليوتيوب، طلعها سجلها portable ولا بلي تبغي، سجلها وديرها في يوتيوب هاكا، من بعد تشوف temps en temps، تشوف روحك هكا وتشوف زعما تشوف الدنيا، تشوف الايام اللي فاتوا والعوام كيما هذيك الضربة تاع هذيك الفيديو. وكنت زعما نشوف ديك الدنيا تاع ذاك الوقت، الدنيا تاع دروك، وقيل الدنيا تاع ذاك الوقت نيت منها وقيلا تيشيرت ولا زوج راهم باقيين لي من ديك الضربة. بصح هي الدنيا ماشي affaire تاع تيشيرت، هي في ذاك الوقت كنت بزاف صوالح ما كانوش عندي، كانوا عندي راهم عندي اليوم، ما كانش عندي ذاك الوقت. ما كانش عندي l'auto، ما كانش عندي permis، ما كانش عندي خدمة stable، ما كانش عندي بزاف صوالح. بصح en même temps زعما كانت عندي النية، كانت عندي النية تاع بنادم اللي مازال نية، تاع اللي ما على بالهش، فاهم تفهم. donc مانيش نقول لكم دروك ما تقحبنت ولا حاجة كيما هكا، حاجة زعما غير نقول لكم بلي زعما ذاك الوقت كنت نية على اليوم وصاي. زعما هذاك الوقت ما كنتش نعرف العيره بزاف، ملي كانوا يقولوا لي حاجة كنت نامن، هذا ما كان. اليوم زعما شوية، بصح هي المشكل c'est que باش الكلمة تجيني في راسي ما كنتش عارف راح نكون كيما هكا الصباح بكري. غير زعما من درت فيديو نجي نهضر راني نشوف روحي. لا ديروا تما ديروا des vidéos باش نتوما تكتشفوا رواحكم كي تكونوا دايرين هاد الوقت هكا. تقول حال شوية هكا يبان الناس كاع راقده، غير اني قاعد، الناس كاع راقده partout، راقدين بوكيرات راقدين، الرابلي راقدين، مازونه راقدين، كاع راقدين، غير انا راني قاعد هنايا كيما هيا. والناس في الحال كيما هكا في الوقت فيها تاع يكونوا زعما خابطين بايتين كيما هكا خابطين، يروحوا عند الرقاصه هكا تكون مقيوسه، يقول هيا قال لك نروحوا، قال لك نخملوا ونروحوا، ينوضوا اللي يكونوا على بالك اللي ما يشدش حتى الصباح كيما هكا. كان اللي زعما يشرب كيما هكا تجيب الزوج ثلاثة يطيح حديده صاي، ما يجيبش ما يبينش الحال تاع 6 ولا كيما هكا الحال. هاي تينوضوا، هاي يقولوا له نوض نوض الحال بان، نوض نوض، يقولوا له نوض الحال بان. donc راكم تشوفوا غادي دوك نروح ندير الفيديو هذه نطلعها في يوتيوب، ما على باليش كاع شي غادي يخرج فيها، غادي وقيلا من نتفرجها مع العشية غادي نروح ما نامنش، ما على باليش ما غاديش نامن، بصح راني نقول لكم كيما هكا ما نعرف. عرب اليوتيوب غادي نقلع غير بلاتي هيا وصاي. لا طاحت الكاميرا ياك، الا قلي ندبر لها كاش نهار. ملصق آلي ولا حاجة كيما هكا، باش كيما هكا affaire تاع تقليعه ولا نجم continuer نحكي معاكم بلا ما تطيح. راكم تشوفوا هذه هي الدنيا وصاي، هذه هي الدنيا. هي كنت نقرا البارحة واحد ال site internet كان عاطين balance، هذيك la balance كان دايرها كالميزان، هي كان داير la balance بين التقحبين والنية، راك فاهم؟ جهة تاع la balance فيها تقحبين والجهة الأخرى فيها النية. هي المشكل في الدنيا c'est que plus تقحبن plus النية تاعك تروح لك. ما كاش انسان نية 100% ولا انسان متقحبن 100% الا حالة شاذة نقولوا زعما. بصح راكم فاهميني زعما la tendance تاع بنادم نتايا، la tendance تاعك كي دايرة، la tendance تاعك كي دايرة، est-ce que رايحة للتقحبين ولا رايحة للنيه. وهذا ال voyage هذا جاي على طريق وحده، ما تطيقش تعاود تولي en arrière، ما تطيقش تعاود حاجة كيما هكا تعلمها وما تعاود تنساها، تقلعها من راسك، ما تنجمش تقلعها من راسك. une fois تدخل فيها c'est اتجاه واحد، فاهم العفسة. Enfin الكاميرا ما طاحتش يا سيدي، يعني غير بشوية دخل 6 تاع la vitesse بلا ما نطيح الكاميرا. راني فرحان بروحي، en plus راني راكد موازي الرباني. كنت vacances على بالك، كنت vacances ال retour جاني شوية صعيب، شحال ما خدمت ما صدمت، ما كنت داخله ليها عيشه تاع ما يسكت. رقاد 4 رقاد 5 رقاد. زعما كان انا نخاف روحي كيما هكا، انا نخاف روحي نعيش في الليل ونرقد في النهار، باش ما نشوفش بني ادم، غير بني ادم باش ما نشوفوش. ما نعرف دوكي بهذا الحال تطلع شوية سميشه. ايوا على بالك الدنيا ما دايما حد. كملت لي الهضرة صاي. After 800 yards, go straight on A329 towards Bracknell, then go straight on. Go straight on, then go straight on. كنت لي الهضرة ولا هو يهضر؟ After 400 yards, go straight on A329 towards Bracknell, then stay in the left lane. واحد. هي compte حلها وين؟ compte حلها زعما في 2009، ما عامين من بعد un commentaire يدير به السيد، ما تفهمش كاع علاه. زعما انا كون نحل compte في كاش بلاصه، compte زعما تاع باطل كيما تاع يوتيوب، وعامين من بعد ما ندخلهاش، ننسى كاع ال mot de passe وننسى même بلي compte existait. بصح كاين اللي هكا تحير زعما la mémoire اللي عندهم الصوالح. رباني مانيش نضوي العرب. شوفوا تهلاو في رواحتكم كيما تقولوا نتوما، انا فار نقول تهلاو في رواحكم مش في رواحتكم. After 800 yards, take the exit A3408 towards Binfield, then go left on the roundabout, first exit. عندي واحد la famille تاعي هنايا كيبدا بالضحك يسمع كيما هاكا GPS يهضر. Bon غادي نفريني كاميرا غادي طيح من عندي كنديرها. After 200 yards, go الله في left on the رواحكم العرب. roundabout, first exit شوفوا في A3408 towards في Binfield. ساعة زينة.